السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لوصفة اليوم عبارة عن كيكة مالحة، يعني اللي كتجي الشيشة ورطبة واللي كتوجد في وقت وجيز وبمقادير ومكونات سهلة وبسيطة. وها هي كيف ما كتشوفوا هشيشة ورطبة، وهذه يعني وحدة من الوصفات اللي كتوجد بسرعة، يعني ما كتاخدش وقت طويل، وكذلك تطيب يعني في مدة ما كتجاوزش 15 دقيقة في الفرن. بالنسبه للمقادير اللي كنستعملو 3 د البيضات، ياغورت طبيعي، نص كاس د الزيت، كاس د الحليب، شويه د الملح على حسب الذوق، وخماره. الان تحدف ليا واحد المقطع من الفيديو اللي هو فيه بقيه المقادير اللي كنستعملوها كامله. كنستعملو كذلك لادان فيمي اللي يمكننا نعوضوه يعني بالدجاج او باي او بالسوسيس او بالكفته. الان تنخلطوا جميع المكونات بالنسبه للعجين اللي هي 3 البيضات ونص كاس الزيت وكاس الحليب ومعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه وخماره والملح كذلك. تنحركوا جميع المقادير مزيان يعني، وتنبداو تنضيفوا في الدقيق. بالنسبه للدقيق تنحتاجوا 2.5 كيسان ديال الدقيق. هذا بالنسبه للطحين اللي استعملت اليوم، يمكن اكثر يمكن اقل، وذلك حسب يعني النوعيه ديال الدقيق. تنخلطو مزيان يعني حتى تنحصلوا على واحد العجينه يعني كتكون بحال العجينه ديال الكيكه يعني الحلوه. الخلط فهو حبذا لو اننا نستعملو يعني الطراب الكهربائي، يعني تيطلعها مزيان، وكاين ما فيها باسله استعملنا كذلك الطراب اليدوي. ايوا تنحركوها مزيان باش ما تنخليوش داك التكتلات ديال الطحين تبقى، او دوك الكويرات كتبقى ديال الطحين. وتنخلطو كما كتشوفوا تنخلطو مزيان. كما قلت سابقا انه على حساب النوعيه ديال الدقيق. انا هنا احتاجيت ل2 كيسان ونص. ومنين تنحصلوا على هذا القوام تنوضعوها في المول اللي لبسنا له ورق طبخ بعد ما دهناه بالزيت، ودهنا كذلك الجوانب. تنفرغوا النصف ديال العجينه وتنقادوه مزيان على سطح المول. تنفرقوه بالتساوي حتى كيتقاد. من بعد ما سوينا السطح حتى نبداو نقادو لادان فيمي اللي قلت سابقا اننا يمكننا نعوضوها بالدجاج، بالطريفات ديال الدجاج او ديال لادان اللي تنكونوا شحرناهم في شويه الزيت وشويه الملح والابزار، او السوسيس كذلك اللي كنديروه يعني متيكونش طيب تنطيبوهش، او الكفته، او كما استعملت اليوم ديك المدخن تعطي واحد النسمه وواحد المذاق وواحد النكهه زوينه لهذا النوع من الكيكات او الفطائر. الان غادي نبداو بالوضع ديال الجبن ساندويتش. هو اللي عندي اليوم متوفر، كما انه يمكن تعويضه يعني بجبن الموتزاريلا او الفرماج الاحمر كذلك يعطي واحد البنه زوينه. من بعد ما كملنا الوضع ديال الجبن
كما هو موضح في الفيديو أو في الصورة. يعني غادي نضيفو باقي العجين، يعني اللي غادي نقادوه فوق من لا دانت فيمي والفرماج. غادي نحاولوا اننا كذلك نقادوها ونسويو السطح باش يكون بمقياس واحد من اجل انجاز هاد العمليه هذه. تنقوموا بالتدوير يعني المول باش كيجينا ساهل، وتنقادو السطح ديال العجين يعني بسهوله. من بعد ما كملنا الكيكه غادي نغطيوها بالبلاستيك الغذائي، وغنضيفو عليه واحد الغطاء اخر باش نخليوها تخمر شويه حتى كيتضاعف الحجم. بما ان الحال بارد غادي نغطيوها مزيان. من بعد ما خمرات الكيكه كنضيفوا لها صلصه الطماطم او لاصوص ديال مطيشه، اللي كنشدو واحد مطيشه يعني نحكوها، تنضيف لها شويه الملح او البزار، شويه الزيت، شويه ديال الطماطم المركزه او مطيشه الحك يعني، وتنشحروها شويه وتنوضعوها الان باش نزينو بها السطح كما غتشوفوا. يعني فتزيين الشكل تيبقى اختياري كما كتشوفوا. تناخدو الان واحد القطيب خشبي او واحد العويد خشبي، يعني اللي تنبداو تنديروا يعني واحد الخطوط يعني عشوائيه، يعني باش الشكل اللي جانا، او اننا نتفننوا يعني ماشي مشكل، او كما انه يمكن ان نعوض يعني الصلصه ديال الطماطم بالجبن، فهو كما كتلاحظوا يعني ها هو الشكل النهائي. فهو يعني فقط يعني بطريقه عشوائيه، يعني ماشي بالضروره تكون منظمه الخطوط. من بعد ما دخلنا الفرن لمده 15 دقيقه حصلنا على هذا الشكل يعني طيب. يعني كما كتشوفوا السطح. ها هي الان بعد ما وضعناها يعني على صحن التقديم كنقطعوا واحد طرف منها او واحد الحصه من هاد الكيكه، وها هو هش ورطب وشهيه طيبه.